في حفلة الجولدن جلوب سنة 2006 اتعرضت سكارليت جوهانسون البالغة وقتها 21 سنة للتحرش بشكل علني على الهواء قصاد العالم كله بشكل مفاجئ من المحاور اللي كان بيتكلم معاها بحجة ان هو عايز يتأكد من الفستان اللي هي لابساه. لكن دي مش هتكون المرة الأولى أو الأخيرة اللي تتعرض فيها سكارليت جوهانسون لموقف زي ده، وبالعكس مسيرتها كلها هتبقى عبارة عن حلقة مستمرة من الاستغلال والتسليع وأحيانا حتى التلاعب بيها وابتزازها عشان تبقى الصورة المطلوبة منها في هوليوود، واللي هتبيع معاها على أوسع نطاق ممكن وسط صناعة مصممة تاكل فيها لغاية ما تمسك في اللي بعدها، واللي هتحولها لواحدة من الأنجح والأشهر في جيلها ويمكن حتى بشكل عام في هوليوود، عشان تبقى يعتبر أهم رموز الإغراء الكلاسيكي في السينما الحديثة من بداية الألفينات وتضمن مكانها في الهرم الغذائي زي ما بيقولوا. بس السؤال هنا بقى، هل ده كان فعلا اختيارها زي ما بقى يتقال دلوقتي، ولا كان الثمن اللي لازم تدفعه عشان تبقى نجمة؟ وهل الصفقة اللي قامت بيها مع الصناعة النجومية والشهرة في مقابل إنها تتحول لفانتازي جماعية كانت في صالحها بجد واستفادت منها، ولا مجرد استغلوها زي غيرها وطلعت برضه خسرانة في النهاية؟ اعمل لايك وسبسكرايب وتعالى نشوف مع بعض. لو جينا ناخدها من الأول خالص هنلاقي إن سكارليت جوهانسون ما بدأتش كده أبدا، ولا دخلت المجال بالصورة دي أو حتى حاجة قريبة منها، بداية من طفولتها بعمر 7 سنوات لما اتقدمت لاختبارات معهد لي ستراسبيرج العريق، واللي طلع ناس زي الباتشينو وأنجلينا جولي وداستن هوفمان وحتى مارلين مونرو زمان لما حاولت تبقى ممثلة جدية قبل ما تتصدم هي كمان من اللي هيحصل معاها. المهم إن سكارليت بدأت بعدها تعمل شوية إعلانات أو تطلع في برامج زي مع كونان أوبراين بعمر 9 سنوات، ثم تظهر في أفلام بأدوار صغيرة زي لأول مرة في فيلم نورد سنة 1994 أو ماني ولو ولا الجزء الثالث من هوم ألون وغيرهم. حتى النقطة الأهم في الفيلم الجميل جدا دي هورس ويسبرر سنة 1998 مع الأيقونة روبرت ريدفورد اللي قال عليها إنها ناضجة كأن عندها 30 سنة، واللي هو يعني لازم تبقى نجمة كبيرة بعد كده، والبنت دي بتعرف تمثل فعلا وخدت شوية إشادات حلوة من النقاد كلها على أدائها وشخصيتها وإزاي موهبتها أكبر من سنها بكتير. حلو قوي. وبعدين إيه اللي حصل؟ هتعمل دور صغير في فيلم الأخوين كوين مان هو زندير، ما أعتقدش حد فاكرها فيه رغم إنه كان كويس جدا، مع مجموعة من الأفلام اللي مش مهمة قوي في الفترة دي لغاية ما تشوفها المخرجة صوفيا كوبولا وتقول هي دي اللي تعمل بطولة فيلم لوست ان ترانزليشن، ومعاها تتغير كل حاجة للأسوأ والأحسن مع بعض في 2003. طب الأحسن وعارفينها لأنه هيحقق نجاح ضخم جدا بتقريبا 120 مليون دولار على ميزانية 4 بس، وهيتحول لواحد من أهم الأفلام في الألفينات، وبشكل عام شغل محترم كل الناس بتحبه، وسكارليت نفسها قدمت فيه أداء عالي كتير بيشوفوه حتى الآن أحسن حاجة قامت بيها. أمال فين بقى المشكلة؟ المشكلة مش فيها هي أو الفيلم نفسه، لكن الطريقة اللي قدم بيها الشابة صاحبة ال17 سنة للعالم كله وقتها. ولو تفتكر أول لقطة خالص في الفيلم مفيش داعي نعرضها هنا، لكن من الآخر يعني كانت موعد مع ملابسها الداخلية البينك، وفي حين إن الفيلم خد وقته بالبداية في تصوير وحدة شخصية بيل ميري سواء في التاكسي أو الشارع ولا حتى نومه لوحده كده، إلا إن الجزء الأكبر من وحدة البطلة كان مركز جسديا عليها بشكل مادي، حتى لو المخرجة صوفيا كوبولا ما كانتش تقصد ده أو يعني مش الهدف من الفيلم، لكن أغلبية دعاية الفيلم وقتها كانت عبارة عن الصورة دي بالبينك، وصورتها حتى كانت على الساوند تراك بتاع الفيلم كله، وكل اللي عرفوها من الفيلم عرفوها بالشكل ده، وبالتالي ده هينعكس على كل حاجة هتحصل في حياتها خلال الفترة دي، وحتى المقابلات والحوارات كلهم مركزين عليها هي وجسمها. وهي نفسها قالت بعد سنين بالنص إن بعد فيلم لوست ان ترانزليشن كل الأدوار اللي كانت بتتعرض عليها لسنين كانت عبارة عن البنت صاحبة البطل، الست التانية اللي بيخونها معاها، أي حاجة تخليها رمز جنسي وخلاص، وطبقا ليها ده خلاها تحس إن هو كده دي هويتها كممثلة، واللي هو يعني مفيش مساحة تعمل أي حاجة أكتر من كده، لأن هوليوود طول عمرها شغالة بالطريقة دي، خصوصا كمان مع الفيلم التاني اللي هتعمله في نفس السنة بعنوان جيرل وذا بيرل إيرينج، بتلعب فيه خادمة جميلة في القرن ال17، صاحب البيت معجب بحلاوتها وبيرسمها، اللي هو يعني مفيش بعد كده حرفيا شيء ودمية جميلة قدامه، ولو كان في فرصة تعمل أي حاجة مختلفة عشان تلحق نفسها بسرعة من المصيدة دي، فمن ال5 أفلام اللي عملتهم السنة اللي بعدها 3 فشلوا، ونجح فيلم أنيميشن سبونج بوب وفيلم إن جود كومباني اللي كانت فيه عبارة عن إيه؟ بنت جميلة بتدخل في علاقة مع مدير أبوها الشاب في الشغل، وبنسبة كبيرة مجرد ديكور لطيف في الفيلم وحاجة شكلها حلو تتفرج عليها في النص كده، بينما كل حاجة بتدور بين الأب والمدير. لكن لو طلعت بحاجة مفيدة من السنة دي فهي ترشح للجولدن جلوب كأحسن ممثلة عن دورها في فيلم A Love Song في بابي لونج اللي عملته مع جون ترافولتا، بس للأسف ما نجحش ومحدش اهتم بيه قوي ساعتها. فالفترة الجاية دي بقى كان المفروض تثبت فيها نفسها بجد وتنهي أي شك حوالين قدراتها، وده مش هيحصل غير مع مخرجين كبار وأسامي محترمة أفلامهم الكل بيشوفها بنظرة مختلفة، وقد كان واشتغلت مع وودي آلين وكريستوفر نولان وبريان دي بالما، وحتى حاولت تبقى نجمة أكشن مع مايكل باي في دي آيلاند، أو في شوية كوميديا عائلية للعيال الصغيرة مع
مع The Nanny Diaries، لكن مفيش فايدة برضه. ليه بس يا عمنا؟ لأن كل الناس دي شايفينها بنفس الطريقة، وأقل حاجة تعالى كده بص على أدوارها في أفلامهم سواء ده برستيج أو بلاك داليا، ومثلا عملت 3 أفلام مع وودي ألين اللي كانت وما زالت فانكي بيرلي. أولها ماتش بوينت، فيلم حلو جدا وحقق نجاح كبير، وكمان اترشحت عنه للجولدن جلوب تاني. بس وقفة سريعة كده معاه، هي كانت بتلعب فيه إيه بالتحديد؟ بنت جميلة بتوقع لاعب تنس متجوز واحدة غنية، فبيدخل معاها في علاقة ويكون مراته، مع مشهدين حميميين كده عشان نستغل وجودها، واللي هو نتعامل معاها كشيء من وجهة نظر البطل اللي بياخد اللي هو عايزه ثم يحاول يتخلص منها لما الموضوع يقلب جد. بنفس المبدأ في فيلم سكوب، اللي هي طالبة صحافة أمورة بتقع في حب رجل أرستقراطي متهم إن هو سيريال كيلر. والأهم والأشهر من شغلها مع وودي ألين فيلم فيكي كريستينا برشلونة، اللي هو يعتبر ملخص الفترة دي كلها، وفيلم أقل حاجة تتقال عليه زي ما كانوا بيوصفوه إن هو فيلم سكسي مع خفير بارديم وبينولوبي كروز، اللي يعني من غير كلام كتير بتحصل علاقات مشتركة وثلاثية وحاجات غريبة كده. ومش مطلوب من جوهانسن في الأفلام الثلاثة غير تكون جذابة جميلة فقط لا غير، مش بتمثل بالمعنى التقليدي ولا حد جاي عشان يتابع أدائها مهما كان حلو فعلا أو تستاهل المدح عليه. ولو معاها ممثلة تانية في الفيلم زي مثلا ناتالي بورتمان في دي أذر بولين جيرل، فبيتعاملوا معاها على إنها كده حاجة جانبية، مفيش تركيز حقيقي عليها غير إنها تفتح المجال للممثلة البين قوسين الأكثر جدية عشان تسطع وتشتغل، في حين هي بتقوم بدور الجميلة الساذجة اللي الزوج أو البطل هيدخل في علاقة معاها، زي واحد من أشهر وأهم أدوارها ما قبل النجومية He is just not that into you، اللي برضه مشهورة فيه لأسباب مش فنية. غير كده مش هتلاقي عشان تترفض في تجارب أداء فيلم جرافيتي، غالبا عشان المخرج ألفونسو كوارون ربما أو احتمال كبير كان بيفكر كده في إنه شاف سمعتها وأدوارها اللي قبل كده وقال لا مش هينفع وهو قدامه واحدة زي ساندرا بولوك، وده كان سبب في إنها تفكر تسيب المهنة كلها وتبعد عن التمثيل أصلا من 2009، لأن مفيش حل. حتى في مقابلة مع ناتالي بورتمان عشان The Other Boleyn Girl قالت ناتالي إنها بتتشاف كالبنت اللطيفة المحترمة، إنما سكارلت هي الساقطة المتوحشة، خليها عاطفيا مش حاجة تانية، ومقضياها مع اللي رايح واللي جاي عشان بس شكلها وجسمها وكل ده، واللي هيخلي المحاول بالتبعية زي ما قلنا في البداية يعمل اللي حصل ده في حفلة الجولدن جلوب سنة 2006 وعلى الهوا وقدام الناس كلها ويقف يغني بالمنظر ده. واللي هو عادي يعني، ما هي مش متضايقة، مش دي طبيعتها ولا ايه؟ حتى شوف لبسها وطريقة تعاملها وسمعتها، رغم انه اعتذر بعد كده وقال انه ما يقصدش حاجة وحشة لانه اصلا مصمم ازياء ويعني الوان اصلا وحاجة يعني ما تبقاش عارف تقول ايه، زي هي نفسها كده وقتها، اللي واضح انها بتحاول تبلع الموقف زي ما بيقولوا وتسكت، واللي هو تمشي الدنيا وخلاص، لا ما حصلش حاجة ما كانش يقصد وهكذا، لان الكل شايفها مايلين مونرو جديدة عادي ياكلوا ويقطعوا فيها، بس اصل هي الصناعة ماشية كده، وطالما دي امكانياتك يبقى عيشي معاها عشان مش هتنجحي غير كده، يا تقبلي بالوضع يا تقعدي في البيت. هي دي الصفقة المطلوبة منها، يا هتوافق وتبقى نجمة يا مش هنسمع عنها تاني. مثلا في مقابلة سنة 2005 بتقول انها بقت مضطرة تاخد حاجات ضد التقدم في السن عشان بشرتها وشكلها، واللي هو تواجه التجاعيد اللي ممكن تظهر في اي وقت، دي عندها 20 سنة واخد بالك، او ازاي الكل عينه عليها وعلى وزنها وقوامها وعايشة في هوس عشان تحافظ عليه، لان كل الناس في هوليوود رفيعين وما ينفعش تبقى مختلفة او اقل منهم والا ده هيؤثر على مسيرتها، لكن بطبيعة الحال كل ما تلتزم بمعاييرهم هيتفتح قدامها ابواب اوسع لما صورتها الاعلامية دي ورؤية الناس ليها تخليها الخيار المثالي لشخصية بلاك ويدو. لما مارفل بدأت تبحث عن ممثلة تقوم بيها بالذات بعد اعتذار إيميلي بلانت بسبب الانشغال، ما اعرفش يعني انتوا هتتفقوا معايا ولا لا، بس اعتقد بالنسبة لي انها ما كانتش مناسبة للدور اصلا الا لو كان مختلف عن النسخة اللي شفناها، وغالبا والله اعلم اعادوا تصور الشخصية عشان سكارليت جوهانسون اللي وصلت مارفل لمرحلة جديدة في استخدامها، بس بقى كفانتازي عامة للجمهور الذكور زي ما هنشوف دلوقتي، عشان يبقى اول ظهور ليها في عالم مارفل مع ايرون مان 2 في 2010، وفي ما تقدمتش للجمهور من خلال شخصيتها مثلا ولا ليها اي قوة خارقة بجد غير حاجة واحدة بسيطة اللي هي جمالها وجاذبيتها، ملهاش عمق في اي حاجة ولا في غموض حواليها، كلنا عارفين من اول ما تظهر هي بتعمل ايه وجاية ليه، عشان كده الفيلم قدمها بصريا زي ما حصل مع ايرون مان اول ما شافها، او لما هابي كان بيبص عليها وهي بتغير هدومها، ولو كان فعلا هي بلاك ويدو كده ومكتوبة ومصممة على هذا الاساس، لكن على الاقل في اول 3 افلام ظهرت فيهم كان كل مشهد ليها الكاميرا زي ما تقول كده يعني منجذبة ليها، مع اختيار البدلة المعروفة ليه لاغراض مفهومة طبعا مناسبة لسكارليت جوهانسون، والا كانوا جابوا اي واحدة تانية مش هتفرق. عشان هنا يحضرنا شخصية ستارلايت من ذا بويز طبعا قبل ما يتحول لنكتة، لما كانوا بيحاولوا يقنعوها تغير البدلة بتاعتها وتلبس حاجة كده سبايسي شوية عشان الجمهور عايز كده، على اساس بقى ان ده شجاعة منها وتعبير عن كونها نسوية قوية مش خايفة او بتخجل من جسمها، ويا بنت بقى جسمك ثورة مش عورة. It's totally you. It's bold, it's brave, it's feminist. How is that feminist? Empowering. It says you're confident in your own skin and you're not afraid to show it. Most importantly, it tells the story of your transformation, of what you're going through. How exactly do you know what I'm going through?
Exactly. بس هنا مش هينفع تبقى حاجة واضحة أو يعني قلع بجد، عشان طبعا تقييمات الفيلم العمرية وما نخسرش الجمهور الصغير، وحتى ردود فعل الشخصيات جوه الفيلم عبارة عن استخفاف بيها وبوجودها، محدش بيتعامل معاها على إنها ذكية أو قوية ولا حتى خطيرة، لكن ملهاش أي دور حقيقي بين الأفينجرز غير إنها مرغوبة وديكور بصري على الأقل في البداية. وحتى شوف اللقطة دي من أول مرة لبست البدلة خلال تصوير الفيلم وكلهم واقفين يتفرجوا عليها، بالذات المخرج جون فافرو، عشان تفهم بس هما بيفكروا في إيه بالتحديد. وعشان بس نبقى واضحين، مش مارفل اللي عملت فيها كده زي ما ناس كتير بتقول، او على الجانب الاخر هتلاقي برضه ناس تانية بتقول ان مارفل انقذت سكارليت جوهانسون وخلتها نجمة كبيرة وكده، الا ان ده حصل فعلا الى حد ما، وتعاملهم مع الشخصية وسكارليت نفسها بدأ يتغير شوية في الافلام الاخيرة، خصوصا بعد حركة مي تو لما الموضوع بقى موضة وعايزينها تبقى شخصية وست قوية، الا ان ده لا ينفي اللي حصل من الاول، وازاي مارفل ما اخترعتش تسليحها ولا حاجة، لكن ضعفت الصورة اللي كانت موجودة اصلا وحولتها لمنتج عالمي قائم على الجاذبية البصرية فقط لا غير. ولو كل ده مش كفاية في حد ذاته، ففي 2011 هتحصل مصيبة هتزود الطين بلة وتحبسها فيه، لما تحصل عملية تهكير كبيرة لعدد من المشاهير وقتها، ويتم نشر صور خاصة لسكارليت جوهانسون كانت المفروض مبعوثة لزوجها السابق رايان رينولدز من الموبايل بتاعها، فالصحافة تسكت بقى؟ لا طبعا، وكل المواقع والمجلات ركبت الموجة ونشرت الصور، خصوصا ان الحوار ده حصل بعد شهرتها في ايرون مان بفترة قصيرة، وتعتبر يعني ضربة في الجون بالنسبة لهم كلهم، لدرجة ان المحامي بتاعها هدد برفع قضايا على كل المواقع دي، واللي ما نشرش الصور فعلا نشر وصف مفصل ليها وبتعمل فيها ايه وكل حاجة عنها، كأن ده عادي يعني، وصورة من حفلة مثلا او عرض ازياء، وحاجة زي دي اصلا اعوذ بالله، ولما بتسمع عنها في العادي او تشوف ضحاياها واللي بيحصل معاهم او احيانا بيعملوه في نفسهم، موقف صعب ومقزز جدا، ومهما حاولت تتخلص منها او تشيلها، زي ما احنا عارفين اول ما الحاجة دي بتلاقي طريقها على النت شبه مستحيل توصل لها كلها خلاص، بالذات مع واحدة مشهورة كده ومن غير حاجة قسم كبير من الجمهور مهووس بيها وكل حاجة عنها، وفي مواقع اصلا موجودة للحاجات دي كمان، ومن ناحيتها حاولت تطلع بمظهر قوي وتقول انها مش خايفة ولا عملت حاجة غلط عشان تبقى فضيحة زي ما الكل كان بيقول عليها وقتها، لكن برضه قالت انها بقت بارانويد ومش مرتاحة لنظريات الناس ليها في اي مكان تروحه ولا كل ما تقابلهم، وكلهم بيفكروا في اللي شافوه منها، وده قد يكون سبب في انها مش بتتصور مع الفانز تاني، بجانب زي ما قالت عشان عايزة تعيش حياتها بعيد عن الناس، لكن انت طبعا فاهم الفكرة، عشان كمان في 2018 مع تقدم الذكاء الاصطناعي وتطبيقات وسوفت وير الاي اي تبقى من اوائل المشاهير اللي يتعمل ليهم فيديوهات فيك في اوضاع مش تمام قد تبدو حقيقية وواقعية جدا، منها اللي بينتشر على انه حقيقي فعلا ومتسرب تاني زي الصور دي، وحرفيا مفيش في ايديها اي حاجة تعملها عشان توقف ده، حتى صوتها مش هيسلم من الاستغلال الالكتروني بعد الاداء العبقري في فيلم هير، وازاي لعبت دور حبيبة البطل الوهمية والشكل الاولي للذكاء الاصطناعي واللي بيحصل دلوقتي حتى بدون ما تظهر في الفيلم او حد يشوفها، لكن نبرة صوتها المميزة خلت حضورها مريح وسهل الاستقبال للجمهور وللبطل طبعا، وده اللي يعتقد ان سام أولتمان صانع شات جي بي تي بنى فكرته الاساسية عليه كمحب للفيلم، وعشان كده حاول يتفق معاها انه يستخدم صوتها بعد كده عشان الناس تحس بالراحة دي برضه في التعامل مع تطبيقه، لكنها طبعا رفضت بعد محاولات كتير ومش عايزة صوتها يبقى في كل مكان بالشكل ده، فقاموا عملوا ايه؟ برضه استخدموه عافية كده بدون موافقتها، وعشان اي مشاكل قانونية مثلا ولا حاجة جابوا واحدة شبه صوتها قوي لدرجة انه صعب تفرق بينهم اصلا، ومواقع كتيرة نقلوا الخبر ان هي فعلا كأن الفيلم بقى حقيقة، لغاية ما اضطروا يلغوا الصوت ده بعد ما حصل جدل وهجوم عليهم وكان في قضية هتترفع، واللي هو مش ممكن يعني اللي بيحصل ده. طب ومسيرتها وسط كل ده؟ بعد حوار التسريبات عملت فيلم عائلي لطيف مع مات ديمون اسمه ويبوتا زو، حقق نجاح محترم وطلعت فيه بشكل مختلف شوية، ثم لعبت الممثلة الأسطورية جانيت لي في فيلم هيتشيكاك وكواليس تصوير فيلم سايكو زمان، ثم اختياراتها فجأة هتبقى مش مفهومة إلى حد ما، وكأنها خلاص هتحتضن الرؤية دي عنها ومش فارق معاها، ولا عايزة تثبت حاجة معينة مثلا، لأنها هتروح تعمل فيلم دون جون وأي حد شافه أو سمع عنه عارف هو بيدور عن إيه وسكارليت جوهانسون بتعمل فيه إيه بالظبط، والأهم الفيلم الصادم أندر ذا سكين اللي وقع بين توجهين أغرب من بعض، في اللي شافوه عبقري أو عبيط زي ما اتوصف في 2013 مع نزوله، وفي بتقوم بدور فضائية بتسرق جسم واحدة جميلة عشان تغري بيه رجالة في الشارع ثم تاكلهم وتتغذى على أجسامهم، شبه مين كده لو تفتكر؟ أيوة ميجان فوكس لما عملت جينيفرز بودي، عشان تقول بشكل غير مباشر اللي كان بيحصل معاها وإزاي الجمهور والصناعة استغلوها، وحاولت ترد على ده باستخدام صورتها عشان تنتقم في الفيلم، لكن طبعا محدش فاهم وقتها في 2009 وكانت نكتة قبل ما يقضوا عليها زي ما اتكلمنا قبل كده. المهم إن الفرق بقى هنا إن سكارليت جوهانسون تخلت عن تحفظها تماما وعملت حاجات أول وآخر مرة تقوم بيها، ومشاهد للأسف بقت هي المشهورة من الفيلم أساسا، لكن طبقا ليها عملتها بس بعد ما اتفقت وأكدت على المخرج إن ده يكون مهم للشخصية والقصة، لأنها في العادي مش بتعمل ده أصلا ولا بتحب تظهر بالشكل ده، أو يعني أنت فاهم، على أساس إنها بتستخدم سلاحها الوحيد في مواجهة الرجالة دول عشان تخليهم يدفعوا ثمن تسليحهم ليها كصيد سمين كلهم عايزينه بأي طريقة، واللي بالمناسبة كان في منهم ناس حقيقيين مش ممثلين، نزلت فعلا اتكلمت معاهم في الشارع ما كانوش يعرفوا إن ده تصوير أو فيلم ولا تعرفوا عليها من المكياج وشكلها، وفي لقطات من ده موجودة بالفعل في الفيلم وهي بتتكلم معاهم، فأنت فاهم طبعا هي عايزة توصل لإيه، وده كان في نفس السنة اللي نزل فيها هير، واللي من بعده هتعمل أداءات صوتية تاني ناجحة جدا في ذا جانجل بوك
روك وسينج وايل اوف دوجز وسط نجاحات مارفل المستمرة، مع فيلم الأكشن المهم جدا لوسي في 2014. ثم هتفشل في جوست إن ذا شيل اللي هتاخد عليه انتقادات كبيرة بسبب الوايت ووشنج أو تحويل الشخصية اليابانية لأمريكية بيضاء، واللي هو كده مش بتحترموا ثقافة القصة وبتسرقوا تاريخ الشخصية وتنسبوا لنفسكم وهكذا. فتمام، بس لغاية هنا في نقطة مهمة. خير إيه؟ سكارليت جوهانسون عبارة عن إيه دلوقتي بالظبط؟ هي بلاك ويدو وجزء من عالم مارفل، مش كل أعمالها التانية نجحت ولا حد بيشوفها في أي فئة تانية، سواء الأكشن ولا الكوميديا زي راف نايت اللي ما نفعش مع الجمهور، ولا تعتبر ممثلة جدية فعلا. وهي نجمة ومشهورة ومن الأعلى أجرا في العالم، بس على أرض الواقع ملهاش مردود فني حقيقي زي زمان مثلا أول ما بدأت. وكل ما تحاول تخرج من صورتها السابقة بأي طريقة مش بتنجح أو مش بتقدر تتغلب على القالب اللي اتحطت فيه. فيبقى إيه الحل؟ الحل إن عالم مارفل الأول ينتهي، وقد كان في 2019 مع افنجرز اند جيم اللي طلعت منه بأحسن طريقة ممكنة، بعد ما الشخصية نضجت واتغيرت فعلا وقامت بالتضحية الكبرى عشان تنقذ العالم، واللي هو بقت بطل خارق بجد، مش زي ما كانت الأول. بس ده مش كفاية، لكنها في نفس السنة هتعمل حاجة غريبة جدا مفيش غير 11 ممثلة بس عملوها خلال يجي 100 سنة ولا حاجة، وهي الترشح للأوسكار كأفضل ممثلة رئيسية ومساعدة في نفس السنة، سواء مع ماريج ستوري أو جوجو رابت، والاتنين أفلام أصغر هي فيهم ناضجة مش بس شابة جميلة، مع مخرجين محترمين لشغلهم الفني مش لأي حاجة تانية. محدش فيهم بيعمل إنتاجات ضخمة ولا أفلام استوديوهات، لغاية طبعا ما تايكا وايتيتي يدمر شخصية ثور في أفلامه. بس ما علينا، المهم يعني إن ماريج ستوري بشكل خاص ما فيهوش مكان تستخبى جواه، ولا مشاهد أكشن أو جو عام، ولا في قوة خارقة بقى وبتاع، ولا حتى مجال تستخدم فيه سمعتها المعروفة. الفيلم حرفيا جردها عاطفيا قدام الكاميرا، لأنها هنا إنسانة حقيقية وشخصية واقعية بجد، مفيش فانتازي الناس تتفرج عليها أو تعجب بشكلها، ده انتهى خلاص. اللي بتشوفه هو قصة انهيار ست يبدو إنها بتخسر كل حاجة بس بتكسب نفسها في النهاية بشكل ما، ومع كل مرة بتزعق فيها ولا تفقد السيطرة على دموعها بعد سنين طويلة عاشتها من الإحباط والتقليل منها، بقى أخيرا ممكن تنفجر قدام الكاميرا وتقول للناس إن عندها أكتر من كده، وتقدر فعلا تكون عند حسن ظن الجمهور عشان تلحقوا على طول بحكاية مؤثرة في لطافتها البسيطة، مع مأساة بنشوفها بعيون طفل بيعيش كل مساوئ ألمانيا في أظلم فتراتها، وهي حبة الكريز على الفيلم بس بشياكة وبرضه من غير أي حاجة نعرفها عنها قبل كده، عشان تقعد سنتين بعدها من غير شغل ومش هتعمل حاجة تاني، من جهة عشان طبعا الوباء وعشان تركز على حياتها العائلية، ثم ترجع في 2022 مع مارفل تاني وفيلم بلاك ويدو عشان ما ينفعش دي سي تعمل وندر وومن واحنا اصحاب الشغلانه مفيش عندنا فيلم نسائي لبطله مستقله وهتاخد منه قرشين حلوين. وهنا برضه كانت المشكله عشان ديزني ومارفل هيحاولوا بالبلدي كده يخزوقوها في ارباح الفيلم ده، والموضوع هيوصل للمحاكم وهتبقى ازمه كبيره. ازاي؟ لانهم كانوا متفقين من الاول ان ليها نسبه من مكاسب البوكس اوفيس بما انها بطلت ونجمه الفيلم، جميل وبتحصل وكله زي الفل، بس ديزني شغلوا دماغهم ونزلوا الفيلم على منصه ديزني بلس في نفس وقت عرضه في السينما، اللي هو عشان يضمنوا اكبر متابعه ويعملوا دعايه للمنصه اللي كانت لسه جديده وقتها، في حين ان السينما اصلا ما كانتش لسه تعافت من الوباء وقتها. فقامت سكارليت جوهانسون رفعت عليهم قضيه على طول. طب وهي مالها؟ ما هو حرفيا مالها فعلا، لان كده ارباح الفيلم ومشاهداته في السينما هتقل، وبالتالي نسبتها هي كمان هتقل، ويبقى انضحك عليها وديزني كسبت مرتين من ارباح المنصه ومن الفلوس اللي وفروها منها، واخد بالك؟ وده كده بيخل بالعقد اللي بينهم. وكان رد ديزني حاد جدا في استقلال وتريقه عليها، وصلت ان هم كمان كشفوا عن اجرها في الفيلم، وده نادرا ما بيحصل في عالم مارفل، وانها واخده 20 مليون وجايه عايزه ايه تاني؟ ما تتهد بقى، وانت ما فيش عندك دم ولا حاسه بحاجه، احنا لسه متاثرين بمشاكل الوباء وانت جايه تدوري على ملاليم مقابل اللي خدتيه بالفعل. لكن بعد الهجوم عليهم وطريقه تعاملهم السيئه معاها اضطروا في النهايه يدفعوا تسويه ماديه مش معروفه، بيقال احيانا انها 40 مليون محدش عارف بالظبط، وحلوا النزاع بعيد عن المحكمه عشان مش عايزين مشاكل. ومن ناحيتها انهت ارتباطها مع مارفل خلاص ومش هتشتغل معاهم تاني او تشارك في اي اعمال جايه لمارفل عشان تدخل في شويه افلام صغيره تاني زي استرويد سيتي او ديفينيشن سكيم مع ويس اندرسون او فلاي مي تو ذا مون وماي ماذرز ويدنج، او تخرج لاول مره في إلينوي ذا جريت، حتى تدخل سلسله افلام جوراسيك اللي قد تكون دمرت العالم ده كله وقضت عليه للابد بالفيلم الناجح والسيء جدا بنفس الوقت جوراسيك وورلد ريبيرث، اللي كان حاجه صعبه جدا طبقا لكل النقاد والتقييمات وحتى اغلبيه الجمهور، واول فرصه حقيقيه للنجوميه بعيد عن مارفل او اي اعمال بصورتها السابقه ما خرجتش بالشكل المطلوب، واللي ممكن يهدد مستقبلها كنجمه شباك او ممثله كبيره في المجال. لكن على اي حال المفروض ان ليها فيلمين جايين في 2027 بين اعاده انتاج ذا اكزورسيست والجزء الثاني من ذا باتمان، فهنشوف بقى ايه اللي هيحصل وازاي هتلاقي نفسها تاني في هوليوود، وهل ممكن تعيد اكتشاف صوره جديده ليها خاصه مع تقدمها في السن وصعوبه انها اصلا كده من غير حاجه تكمل بنفس الشكل ونوعيه الادوار السابقه، ولا هتنتهي وخلاص على كده مش هتعرف بقى تخرج من السجن ده تاني. انت ايه رايك في الكلام ده كله؟ وازاي شايف سكارليت جوهانسون وكل اللي حصل معاها؟ وهل حابين نعمل جزء تاني نتكلم فيه على الموضوع بس بشكل سلبي بقى من الناحيه التانيه، وازاي ان هي اللي وافقت فعلا على ده من الاول وما هيش ضحيه ولا حاجه زي ما بتقول او بيطلع عليها؟ هل مهتمين نتكلم على الموضوع ده او نحاول نشوفه يعني، ولا ايه رايكم؟